بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي وبناتي بالصف الأول الإعدادي للأزهر الشريف، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درس اليوم الممنوع من الصرف لعلتين، وهو 6 علل. العلمية مع علة مع علة أخرى. أبص الأمثلة، أنظر الأمثلة الأول عشان أشوف. يصوم المسلمون في رمضان، فرمضان علم على الشهر الكريم وبه زيادة الألف والنون، فيبقى هنا ممنوع من الصرف لزيادة الألف والنون والعلمية. وكذلك عثمان ممنوع من الصرف لزيادة الألف والنون والعلمية. يبقى أول واحدة زيادة الألف والنون مع العلمية. تاني واحدة نقول ذهبت إلى بورسعيد وبعلبك وحضرموت وقضيت يوما في شبرخيت، دي محافظة بورسعيد المصرية. يبقى أنا عندي هنا العلمية مع التركيب المزجي، يبقى هنا منعت من الصرف للعلمية والتركيب المزجي. أشوف المثال الثالث: أخذت كتابا من حمزة ومعاوية وسلامة، فهي له لفظ مذكر ولكنه ختم بتاء التأنيث، فهو مؤنث لفظا فقط. كلمة نوال وزينب خالية من تاء التأنيث وهي علم لمؤنث، فهي مؤنث معنى فقط. كلمة فاطمة مختومة بتاء التأنيث وهي علم لمؤنث، فهي مؤنث لفظا ومعنى. لفظا ومعنى. يبقى هنا بيمنعها من ممنوعة من الصرف. أما هند وفوز الثلاثي المؤنث المعنى الثلاثي، فهنا يجوز فيه الأمرين، يجوز أن يصرف ويجوز المنع من الصرف. ولنا في الدروس القادمة بقية إن شاء الله.